السلام عليكم، bonjour bonjour les amis. رانا من مركز افطار ناس الخير. اليوم نضر لكم الطابله ال jardin تاع الصاص. تحضيرا للافطار الجماعي. تحضير الافطار الجماعي. اليوم خاوتي عندنا شربه خثوري بنوني كي العادة. بصح خاوتي لازم تدعمونا، لازم تدعمونا خاوتي، الدعم دعم partage. عندنا تيتي سلايط الله يبارك، عندنا فلفل الله يبارك مظفر اليوم، ظفرها من وراء ظفر الله يبارك، تعلموا فيه. اللحم الله يبارك، الدجاج. المهم خاوتي ما تنساوش الدعم، قلنا غير غدوه ان شاء الله رانا عندنا 1000 بالجمعة ان شاء الله، بالجمعة ان شاء الله تول دار الثقافة. قلت لي خاوتي جمرنا لكم شوية برك، جمرنا شوية برك خاوتي باه نعطي لكم الفطور تاعنا اليوم واش كاين. المهم خاوتي اهلا وسهلا بكم. في الطنوني حبس live، ريت حبس live. من ال connexion كفر الجامعة الطنونيه. حيي لي الشيخ سمير، ربي يطولوا في عمره ويخليه لينا. درنا طابله برك، قلنا واش كاين الماكلة برك اليوم، درنا لكم فطور برك، هذا ما كان خاوتي. هذا الفطور تاعنا اليوم. لا راح نفطر دوك هبلنا ولا ماناش تابعين قطر، ماناش تابعين قطر اليوم، رانا تابعين الطنوني. والله فلفل مكرفط. يا والله يبارك، شوف ظفره مورا ظفره مظفر خاوتي. الله يبارك، ظفر سيف اليوم خاوتي. هذه المرة تاعي تهنيت مرة أخرى من طفلة من كلش. هذا الفطور اليوم خاوتي، ربي يحفظكم إن شاء الله. تنتم أثير الصفحة سمير الشافعي.